صباح الخير. اليوم حابة أوريكم مشترياتي من شي إن. طبعا أول شي البلوزة حمراء معاها زي الحزام، أوريكم إياها. صراحة خامتها عجبتني. طبعا هي مو باينة مرة، هذا الحزام اللي معاها. راح أحط صورتها عشان تشوفونها بشكل أوضح. الشيء الثاني الستاند، صراحة مرة أعجبني. لونه مرة حلو وأنيق، فبوريكم الخامة حقتها أقول لكم رأيي فيها. شوف كيف لونه. صراحة الخامة حلوة، أنا تعجبني صراحة، يعني شبيهة بالبلوزة اللي أنا تعجبني هذه الخامة، فما أعرف إذا بتعجبكم أو لا، بس أنا تعجبني وبحط صورتها. ثالث شيء أساور، مرة عجبتني صراحة وحلوة لو بتروحون مكان فيه بحر مثلا، ورخيصة مرة، يعني أتوقع 8 ريال شي زي كذا، وعددها كبير، يمكن 8 حبات شي زي كذا. كيف حلوين، مرة حلوين صراحة. بعدين هذا زي الشال، بس أنا ما راح أخلي شال، راح أخلي ربطة شعر، أوريكم إياه. أتوقع سعره 10 ريال 8 ريال شي زي كذا. راح أحط لكم كود خصم يعني عشان تستفيدون منه. أنا أتوقع إني كنت شايفتها ب10 ريال، بعد الخصم خلى ليها 8 ريال أتوقع، فمرة حلوة. طبعا بعد ما يخلص المقطع راح أجربها على شعري وأقول لكم إذا تضبط أو لا، بس إن شاء الله تضبط. صراحة مرة شكلها حلو وأحس أنيقة على الشعر. وبعدين عندنا هذا السليبر، صراحة حلو شكله، يعني غريب. وبعدين عندنا هذا الشيء يلبس تحت الكعب، يعني عشان ما يتجرح. أنا عندي جزمة مرة تجرحني، بجرب أستخدم معها هذا وأقول لكم إذا فادني أو لا. عندنا هذا الأساور، صراحة مرة شكلها حلو لونها، أنا مرة أحب هذه الألوان، يعني الألوان الهادية، فبسيط أوريكم إياها. صراحة مرة لونها حلو، وأحس هذا الشيء مرة أنيق. بعدين عندنا فستان بعد. عندنا فستان، بحط لكم صورته لأن مستحيل يعني أقدر أوريكم إياه كامل، وأساسا يعني حتى لو طلعته ما راح يكون يعني باين إنه حلو، إذا كان مو على مودي، فأحط صورته مع حزام.
خامته نفس الفستان اللي قبل ونفس البلوزة. هذا السليبر طبعا هذا اتوقع خامته قطن. ما ادري، ما حبيت مرة صراحة. احس انه يعني يجيب الحر، ما ادري، ما عجبتني خامته صراحة. بعدين عندنا سليبر بعد مرة حلو كذا للمسبح عند البحر. هذه الهبة اللي اتوقع ما بقي احد ما شراها، اللي هي حقت اللولو. صراحة هذا عجبتني لأن أحس إنه شكل مو معتاد، يعني أغلب اللي انتشرت ولبسوها الناس كانت ما أدري، أحس إن هذه عجبتني أكثر من اللي الناس طاحوا فيها. شوفوا كيف صراحة حلوين مرة، جودتهم شكلها كويسة. شوفوا بعدين عندنا هذه الشنطة مرة حلوة وتنظم الأشياء، يعني مثلا شاحنك المتنقل، شواحنك، كذا أشياء، أسلاك مثلا. أنا أخذتها صراحة عشان كذا، عشان ما تتلخبط مع الأشياء الباقية بجيت أسافر. أوريكم إياها. شوفوا كيف من جوا فيها يعني أماكن تخزين كثير، 1 2. هنا في بعد لو تبتون شيء، هنا بعد سحاب. صراحة هذه مرة عجبتني، وأتوقع بس هذا اللون اللي متوفر في الموقع. بحط لكم صورتها. وبعدين طلبت هذا البنطلون، صراحة مرة حلو كذا. أحب البناطيل اللي تجي فيها خطوط ألوان. شوف خامته، هذه النوعية بعد دايما تصير مريحة، خامته حلوة. بعدين عندنا بنطلون، أنا مرة أحب هذه النوعية من البناطيل لأنها مريحة، يعني صدق مرة مريحة. هذا تقريبا أكثر شيء ألبسه في البيت. عندنا هذه البلوزة، أنا مرة أحب البلايز البيضاء لأني ألبس معاها بناطيل تكون ملونة وكذا فيها حركات، يعني ما تنفع صراحة معها، يعني يكون البنطلون فيه حركات حديدة فيها حركات، البلايز البيضاء. بعدين عندنا علبة تحفظ فرش الأسنان، يعني خصوصا لما تسافرون مرة ضرورية تحطون فيها فرشتكم، بتغيرون الفندق أو شيء تتوسخ أكيد لو ما حطيتها في علبة. فهذا حلو صراحة، أتوقع أخذتها ب4 ريال، تجي علبتين مع بعض. هذه فرشة ماسك، صراحة الفرشة الشعر إذا حطيتها فيها ماسك شوي تعذبني لما أجي أغسلها، فهذه سيليكون مرة مدحوها في التعليقات، فبجربها وأقول لكم إذا حلوة أو لا. حلو صراحة، حط الصورة عشان يكون لكم واضح أكثر. وعندنا هذا اللي نحط فيه الجوال، أو مثلا تكونون تسبحون في البحر أو شيء، فهذا يمنع الموية إنها توصل للجوال، تدخلون جوالكم فيه. فلما أسافر إن شاء الله
بصور لكم اياه واجربه واوريكم. طبعا هذا اهم شيء صراحة، ما تأكدت من جودته لانه كان رخيص 7 ريال يمكن. شوف طبعا هو زي البلاستيك او القزاز، فممكن ما يحمي الكيس حقت الايربودز. نجرب نحطه مثل ما توقعت. صراحة ما احس انه يعني مفيد لانه زي القزاز، فاحس لو طاح يعني بتكسر. ما اعجبني ابدا. طبعا هذا الشيء اللي تحطون فيه الايربودز. بعدين عندنا هذا الشيء، طبعا هو زي الجاكيت، صراحة مرة حلو. نفس الشيء يعني لو فتحته ما راح يبين معاكم، فراح احط صورة من الموقع. وخلص الحجم. شكرا للي كمل الوقت على آخر شيء. أشوفكم بعدين. باي.